طبعا هاي بالسجن عند والدتي، تجيني بس السبت. اي، فماكو مواجهة، تجينا بس السبت. قلت الدنيا اوجرت بينا سبتنا وعلينا تماذت هواية. الدنيا اوجرت بينا سبتنا وعلينا تماذت هواية. سبتنا اظل احسب لمايل في سبتنا، تجينا امه وتظل تبكي عليه. اخوي بساعة الشدة بسلها وقمت بهمومي اتونس، بسلها يا لاهي امه ما عدها، بس لها ابن مسجون ما عدها تجيه. قمت ما فرزن بعقله من الهم وعلاج قام ما ينفع. طحت بالسجن بس سهل من الهم، بعمر 50 امه تون عليه.